الله ينور يا حوده. عليك يا عم. ايه الجمال ده؟ الله ينور يا حوده. الفيديو بتاعك ده ينزل امتى يا حوده؟ انزل يعني بكره كده النهارده زي ما تيجي. ان شاء الله. لو عايز بقى تفاصيل الموتور ده كامله على قناه محمود اخويا ان شاء الله ارفع لكم واسيب لكم الرابط على المنتدى. الموتور اترش بسم الله ما شاء الله. 2000 وكام ده يا اسطى مسعد؟ 2010 يا باشا. تعالى معانا بقى هنا كده. 2010 يا اسطى محمد، بس تسلم ايدك بصراحه. 2010. ايوه يا باشا. بسم الله ما شاء الله. مبسوط يا معلمي؟ مبسوط. هو فين بعد كده انبساط يا باشا؟ حبيبي يا معلمي. حبيبي يا عم سامي، تسلم ايدك يا اخويا. الله يخليك يا اسطى مسعد. حبيبي بصراحه ربنا، لا الله ينور بجد بجد يعني. تصدق ان ده موتورك؟ طبعا يا جدعان المسامير الجديده بتاع الموتور لسه هتركب. المسامير الجديده بتاع الموتور لسه هتركب، ومقاس الزيت بقى والمسامير النيكل والحاجات دي. كل اللي راكب ده طبعا حاجات عشان نعرف نرش، يعني لا اكتر ولا اقل، ناخد راحتنا في الرش يعني. طبعا وش الزيت هنا في حاجات لسه هتركب هيتشطب. كنت بمسي عليكم بس انا والحنش الاسطى مسعد. حبيبي يا معلمي، حبيبي يا معلمي. هو الموضوع بسيط مش صعب، بس عايز الايد الحلوه لا اكتر ولا اقل. واحلى مسا عليكم. ده الموتور الحمد لله خلص خالص، بس لسه ما تفنش، لسه ما تفنش. دعواتكم لينا كده بالتوفيق. تفاصيل الموتور كامله هتنزل على قناه محمود اخويا. دعواتكم لينا كده بالتوفيق يا جماعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واللايك والاشتراك ومنتك تعليقك ما تنساوش. والتعليق. حبيبي السلام عليكم.